اما يما، وعلى راجل بلاني به سيدي ربي. انا ضع النبوري او مشى غير في الساع احسي مسي باينه هذا شي حاجه تحت راسو. شكون غير بشويه على ديك الباب غادي تهرسوها. هاي واش انت مربوح ولا كذبت؟ اواه لالا الباتول، انا هواسك مربوح اجاركم. شوفي كي وليت ازيانيتي ياكي، اتباني لي ما عقلتينيش. الله ودي، اشكون اللي ما يعقلكش؟ او انت داير كي التامبر بديك الحيط جدي؟ غيب شويه عليك لالا الباتول، اتباني لي كسيريتي. كيفاش هادي الحيط جدي؟ ايوا من الصباح وانا زين معاك، اما تبقاش تطلعي لي القلقوله للراس. والله ليلى مزيان تبارك الله، هذا هو اللي قال لك في عشنا وينشنا. وزايدون يقول لي واش تبغيت؟ يلا تسان قول لي واش تبغيت. اما بقيت باغي والو، كنت باغي في الاول، اما درك خسرتيها معايا لالا الباتول. روحي بعديني الله يرحم باك، ما تعاوديش تدوري بيا، ما تعاوديش تدوري بالجره ديالي، راني نقولها لك من درك. غتبقاي تجي تقولي للمراه ديالي عطيني واحد الكاس ديال الزيت، حق ربي تنخويه لك على الراس. يا امي انتي انا يا مالك يا وليدي، واش راك توحم عليا ولا جايني على الصبح ليله او باقي تعاير فيا وتسب فيا؟ يا والله حتى نقولها للضاويه. روح يا قبل ما يجي ولدي البشير، حق ربي ما يخلي فيك عدم صحيح. روح درق عليا زلافتك. روحي يا ونتي، وجهك داير كي وجه البندير. مربوح ايوا شوف لك كيه، حتى هادي ما عقلتنيش. راني عقلتك. كيفاش هادي ما عقلتينيش؟ غير واش تا هو ديك التحسينه اللي تبدلت عليا. ودي اقولي لي بعدا واش كاين شي قهوه نرد بها راسي؟ عرفتي راسي راه متختخ. يلا هالكوزينه يا ونعاود لك هاد الصبح واش توقع لي. ايوا يلا سيدي عاود لي واش تا كاين. الله ينايض على النبوري ومربج لي كاع الحاره وغادي لا حسي لا مسي. اودي واش تا غادي نقول لك يا رابحه الصبح، غير سمحي لي مشيت غير في الساع اصونا لي الزبير، قال لي ضروري خاصك تجي درك. ايوا هذيك هي مشيت عنده، ايوا وفت عند لالا الباتول، هذه جارتنا اللي هنا اسعى خرجتها بيا. شكون هاد الزبير والباتول؟ من ضري تمشي عندها، من ضري تدق كاع عليها. شوفي رابحه غادي نوصيك واحد الوصايه ديال الميت، او مره اخرى ما نعاودش نشوف هذيك وجه البندير عندي هنايا في الدار. خرجتها بيا، مشيت عندها بقات عليا الحياة جدي، امات الحياة جدي باقيه تعاير فيا. ايوا مشيت عندها زعما قصدها والمقصود الله باش زعما تنتخب عليا. صافي هذه هي اللي بقات لك مربوح، ترشح للانتخابات. واش عارف واش هي انك تكون مرشح؟ واش عارف واش هي الانتخابات ولا غيرهم بغاو يدحلوك؟ اودي حتى انت يا رابحه، ومالهم هادو اللي ترشحوا احسن بيا انا، حتى انا نسي زهري، اما تحسي كاع الزهر يطلع لنا رابحه. ودي يا مربوح، راه هاد الانتخابات راهم بحر كبير وما يقدوا لهم غير اللي قادين بسوقهم، وانت خاطيك بهذا الشيء. واش انت عندك مع النفاق؟ واش انت عندك مع الكذوب؟ يلا جاوبني. ايوا واخا ما عندناش مع النفاق وما عندناش مع الكذوب، نوليو حتى حنا نافقوا او نوليو نكذبوا. مالكي؟ انا ما مالي والو، انا غير كنصحك في سبيل الله، اخطيك بهذا الشيء. اخليهم هما يمشيو يترشحوا. هاد الزبير هذا خليه هو يترشح، علاش باغي يقدمك انت؟ والله لا حصله هاتي اللي بداتو ديك الباتول بغيتي تكمليه انت يا رابحه. علاش راكي ديري لي هكا؟ علاش؟ خلينا نبداو ونقولوا بسم الله، ما تعرفيش كاع فين الخير. اسمع عندي مزيان، انا راني ننصحك، وإلا درت بالنصيحه ديالي راك غادي تنجح، ما درتش بالنصيحه ديالي راك غادي تخسر. وزايدون هاد الزبير يقدم روحه هو ويترشح، وحنايا ننتخبوا عليها سيدي، ولكن الا يقد ويدير بالحوايج اللي حنا طالبينهم. وهذا الشيء اللي راني بغيت نوصله لك، راك الا انت ترشحت وما درتش غير شي حاجه اللي قالوا لك عليها وانتخبوا عليك وما درت لهمش المطلبات ديالهم، راك غادي تحصل واحد الحصله كبيره اللي هي كبيره.